حنا واحد la logique دارها لينا وليد في الاول، فاش جا وليد دار لنا واحد la logique مهمة جدا، هي التنافسيه، surtout في المنافسات الكبيره. ولكن في كاس افريقيا حيدها، ما بقات لا تنافسيه. هذا هو المشكل. لا سميتك فلان كاين غتلعب. مشكل، كان مشكل كبير في Coupe d'Afrique. كنا كنتظروا ان القرارات اللي ياخذها وليد تكون قرارات اللي هو c'est lui qui décide فيها، mais après القناعات ديالو اللي كان فيها مشكل. ما يمكنش تلعب في l'Afrique ولاعب في هذه الاجواء ديال افريقيا، وواحد خدا ماتش ولاعب، وتجي تلعب واحد ما لعبش شهرين. ما impossible. شوف، لا احد يتقبلها، العقل ما يتقبلهاش. وانت عندك الشيبي قضى الغرض في الماتش الاول، عندك عطية الله قضى الغرض، وعطية الله gaucher وكيعرف هذوك اللي غيلعب معاهم. اذا هذا كان مشكل كبير ما نرجعوش ليه، اللي عطى الله عطاه. شادي رياض تا هو كاين مع l'équipe nationale، تا هو كيجي، ولكن باقي ما لعبش. ال milieu terrain بقينا في نفس اللاعبين، كاين غيابات. مهم بالنسبة لي. ها شكون؟ حاريت و املاح. املاح، سليم املاح، جوج اللي مهمين بالنسبة لي، خصوصا حارث. حارث دابا كتشوف مع الفرقة ديالو المستوى اللي كيخدم وداك الشيء، ما عرفتش، هي كتبقى ديما كنقولوا كتبقى اختيارات، ولكن هذا الشيء علاش هذيك تبغي نقول في الاول، هذا الشيء علاش كان هذيك الندوة اللي كانت كدار مهمه. مهمه. وكانت خصها دار. ما عرفتش انا على القرار ديال اننا حيت في السعوديه. أه؟ في السعودية مشى تفرج في تفرج، ما جاش. ما هو شوف. لا، كانوا يديكاليوها بحال دابا الدرس الجمعه. الالتزام ديال هاد المساله، علاش؟ لان فيها كتشرح للناس الاختيارات ديال، اما بهذه كتخلي دابا حنا كندويو ما عارفينش واش علاش حيد. واش السؤال logique ان من نهار اللي تقصينا مع جنوب افريقيا لدابا وليد ما دارش ندوه صحفي؟ واش logique؟ لا، ماشي logique. ماشي logique. ماشي logique. ماشي logique. بان بانه كيتهرب لاقصى درجه من لا، وليد انا عارفه ما يتهربش. انا لا، ما كانش تهرب غيدير ندوه. انا نقول لك ماشي غيدير interview مع الرياضي ومن بعد ما غنبقاوش نسمعوه. لا. لان حنا راه ملي غنمشيو نتكلموا معاه راه ماشي غنمشيو نحاسبوا على شي حاجه، غنمشيو بالعكس. نطرحوا اسئلة هو يجاوبنا على القناعات ديالو. شوف، c'est normal، اي مدرب كيدير اخطاء، عادي جدا. احنا غنمشيو باش نتناقشوا، باش حنا نعرفوا مثلا وليد علاش دار، علاش المزراوي مثلا، اشنو اللي بان ليه مثلا في المزراوي ما بانش لي في عطية الله ولا في كذا. الندوه، شوف، الندوة الصحفيه، شوف، الندوة الصحفية c'est une obligation، ماشي اختياريه، اجباريه. خاصك، شوف، حنا نهضروا حتى نهضروا ونقولوا اللي قلنا، راه واحد تقصى كاميرون وجا دار ندوه صحفيه. جا ندوه، حضرنا وناقشنا. مع كاع الصحفيين وناقشنا وقال لنا وقلنا ليه. وليد انا كنعرف وليد، وليد لا يتهرب، انا كنعرفه انسان ديال الحوار، انسان ديال المواجهه. احنا كنا كنشوفوا عنده الظروف، ما عرفناش. اسلوب ديال التواصل وكذا وكيتواصل، ولكن اسمح لي، راه ما يمكنش. وشنو هي الظروف؟ وهي دابا هاد الظروف هذه باقا ما سالاتش من كاس افريقيا لدابا، وهي ظروف ما يمكنش. ما يمكنش. وحتى الجامعة راه كتحمل المسؤولية في هادشي. علاش؟ لانه هو ناخب وطني، وحنا بالنسبة لنا الجامعة مع وليد الركراكي كيديروا واحد المساله، هي ان فيما كتكون la liste كتكون ندوه صحفيه. ولات عاده. باش كيشرح الاختيارات. اذا ما تجيش اليوم حتى من بعد الاخفاق عاد ديرها، يكون كان شي انتصار ولا هذا، وما غادي نقولوا كاين شي حاجة ظروف، ولكن دابا كتقول لا راه ما بغاش عاوتاني يتلاقى معاه، وهذه ماشي معقول. علاش؟ لان دارت اختيارات، عاوتاني طرحت بعض الاسئله. مني انا كنشوف مثلا ما كاينش امين حارث ولا ما كاينش سليم املاح، كنتساءل، يقدر هو يكون عنده مبررات مقنعة ولا بغى يعطي فرصة للاعبين اخرين. شوف، انا حارث، شتي حارث ملي توعت زياش وتوعت بوفال، والماتش اللي من بعد ديال جنوب افريقيا ما بدلش le jeu وما اعتمدش على حارث الا ما داخلش ليه في راسو، باينه، حيت هذيك المقابلة اللي كيديروا لك le jeu واللي انت مبازي عليهم le jeu ديالك توعتو، اذا خصك تلقى على شي واحد على من تبازي. الا ما تبازيش ديك الساعة على حارث، على ما فوقاش تبازي عليه؟ وعلاش غدي الا ما داخلش لك في هذا هو السؤال، هذا هو السؤال اللي خصو يجاوب عليه هو. انا ابقار تقول لي مكمل به راس، نقول لك oui، ما شفناه لا في ماتشات وديه قبل. لا، ما كاينش واحد ما كنكملوش. ايوا لاس كنديو شي واحد باش يخدم. دابا واحد كتجيبو ما عمرو لعب. كتجيبه في ماتشات وديه ما كيلعبش، اشنو كيعني؟ وكدير la liste ديال l'Afrique حاضر في la liste. اذا اشنو حنا كنهضروا على من؟ كنهضروا على امين حارث، واحد من احسن اللاعبين اللي عندنا في la liste ديال l'équipe nationale. راه فاش كتقول حارث، راه حارث راه هو فاش كنكون كيهضر كيقول لك شوف les joueurs ديالي فين كيلعبوا. حارث كيلعب في مارسي، وسير قلب على حارث في مارسي. اوباميانغ رجع لل niveau ديالو عاب حارث، يعطيه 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 تسخف هذاك اوباميانغ. اذا حارث كيبقى un bon joueur، ولكن ملي كيتوعد لك زياش وبوفال ما كاينينش وحارث ما يلعبش، اللي هو تقدر دير عليه le jeu. دير عليه le jeu، هذاك واحد من اللاعبين. اذا انت بالنسبة لك واحد من اللاعبين اللي ديما كيمشيو. دابا بالله عليك دير le jeu، تبقى في نفس le système وتلعب الزلزولي اللي ما عطا والو من النهار اللي جا، وحارث ما اذا شنو؟ اذا حارث انت يا ما مقتنعش به يا ما عرفت. الله. اذا اختيارات خاطئه، هذه هذا هو التفسير ديالها، حيت اللاعب اللي هو مهم وعنده تجربه و expérience اللي هو حارث هو اللي خصو يلعب. راه من 2000 وهذا لعب كاس العالم ديال مع رونار في 2018 وكان احسن لاعب. والواعره شنو هي؟ هي هذيك. لعب الماتش الاول ديال ايران، احسن جائزة احسن لاعب. راه هذيك. ومن تم راه شوف. من تم porté disparu. راه دابا انا والله العظيم اللي كنقول ديما بغيت شي نهار نسمع سؤال للرونار على هذا الخدمه. علاش؟ احسن لاعب كتجي الماتش الثاني كتحيدو. كتلعب لا ثاني لا ثالث. كتحطو. كيحيدو، ومن تما بقينا شناه كاع، ما بقاش جا عيط عليه. انا كدير علامة استفهام، واش واقع؟ الله اعلم.